صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. صباح الخير الحاجات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمناو هاد la vidéo ديالنا يلقاكم على خير وبخير وفي صحة جيدة ان شاء الله. ان شاء الله. الناس اللي يلاه غيدخلوا عندنا اول مرة، كنا ما بقيناش كنقولوا حنا فين، ولكن كاينين الناس تبارك الله كيتزادوا عندنا المتتبعات، كل فيديو كيتزادوا متتبعات. البنات حنا في مدينة جديده، مرحبا بكم. حنا خياطات كنبيعوا الجاهز وكنبيعوا وكنشدوا les commandes. مرحبا بكم البنات، مرحبا والف مرحبا البنات. حنا ولينا كنكونوا في المحل من 9 حتى 12 ومن 3 حتى 6. اللي بغى يجي عندنا في هاد الوقيته ويتعرف علينا ولا يحط عندنا ال commande ولا يجي غير يشوف المنتوج اللي كنخدموا عليه او ال qualité ديال الخدمة اللي كنخدموا بها، مرحبا والف مرحبا. البنات ان شاء الله غنبقاو غننظموا هذاك الشيء. الجمعة غيبقى ديما يتحط ال solde، ماشي ضروري نبقاو نحطوه مرة في شحال، غيبقى يتحط ال solde من هذاك الشيء اللي عندنا في المحل. والسبت غيتحط فيديو ديال البيع، وفي سائر الايام غنبقاو نحطوا les modèles باش اللي بغى يدفع ال commande. مرحبا بكم. اليوم البنات ان شاء الله غيكون واحد ال solde اللي خطير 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 في المليفه وفي الكاشمير. ال qualité ديال الثوب، ال qualité مزيانه والجودة ديال الخدمة من داكشي الرفيع، يعني الخدمة متقونه ورقيقه وعلى حقها وطريقها ان شاء الله الرحمن الرحيم. البنات هذا الفيديو كامل اللي غادي يدوز اليوم الجمعة غادي يدوز ب 800 درهم، 800 درهم اختي، وتوصل لبيتك حتى لباب الدار، 800 درهم ولا livraison gratuite. مرحبا بكم البنات، مرحبا بالف مرحبا. سارعوا لانه كاين الكمية غير قليله. ان شاء الله غنبداو كل فيديو نحطوا فيه واحد الكمية ديال الجلالب. مرحبا بكم. البنات واحد الحاجة، احنا غنحطوا العبارات، واللي شافت شي جلابه وبغاتها تضبط العبارات عافاكم. راه حيت دابا ملي كنديروا ال solde كذا، بحال مثلا درنا 800 و livraison gratuite، راه كنخلصوا حنا هذيك 50 درهم ديال امانه، يعني كتنقص لينا من هذيك 800. يعني ملي غتوصل عندك وتقولي راه ماشي عبارك وتعاود ترجع لينا، غتولي عاوتاني انت مخلصة فلوس امانه وغنوليو عاوتاني حنا مخلصين فلوس امانه، يعني ما بقى عندنا حتى شي ربح في هاد ماشي الربح في الفلوس. اصلا ال solde ما كيكونش فيه شي رباح، كتولي تماره. حنا اصلا عندنا الضغط، وملي كيولي تولي ترجع في حكه بياسه راه كنوليو مضغوطين. البنات اللي عجبتها شي حاجة تضبط عبارات، يكونوا العبارات نيشان وتدخل تقول لي خلي جلابه. البنات ملي كنحطوا جلالب ونحطوا العبارات راه ما يمكنش نعاودوا نرجعوا عاوتاني نبقاو نقلبوا. كاين اللي كتدخل كتقول لك كتشوفها وكتشوف العبارات وكتقول لك عافاك شوفي واش هذه عبارة، راه ما يمكنش. البنات اللي شافت شي حاجة في ال solde تشوف العبارات واش مضبوطين عليها تدخل ت confirmer، واللي confirm ات غتبقى هذاك الساعة يبقى المسؤولية عليها. صافي، يلا بسم الله على بركة الله. البنات هذا الفيديو في الجلالب غير في ال noir. البنات اللي بغى الساحرة راه حنا مازال كنشدوا فيها ال commande، وبالنسبة لل commande ان شاء الله بحول الله كنقولوا الاخر ديال شهر 11 صافي غنحبسوا. علاش البنات؟ رمضان غنقولوا راه باقي الوقت، ولكن بالنسبة لينا حنا راه ما بقاش الوقت، حيت كاينه الجلاب بحال مثلا الساحرة راه كتخدم في 20 يوم، يعني مثلا الا كانت باقا 4 شهور راه يلا غنصاوبوا غير 5 الساحرات، فهمتوا؟ يعني الاخر ديال شهر 11 ان شاء الله غنشدوا ال commande غنحبسوا باش ما يكونش عندنا الضغط، وباش نديروا لكم الموديلات كثار في البيع وغيكونوا solde ات فنين في رمضان ان شاء الله. يا رب. البنات غنبدا معكم بهاد الجليبيه الرائعة الفنه، دخلنا فيها هاد اللوينات. البنات هذا راه صفر بناني، ندور شوية هكا على الضوء. هذا البنات صفر بناني ودخلنا فيها الفوشيا ودخلنا واحد بحال ال bleu ciel. البنات هذه كلها يد ماشي ماكينة، البنات هذه راها يد تبارك الله ما شاء الله، فيها المرمى. شوفوا البنات la finition كيفاش دايرة، وفيها المرمى حتى في القط والشوشه. الشوشه البنات راه باقا ما لصقتش، ولكن راه ما نصيفطش الجلابه الا ما كانت فيها الشوشه. البنات جليبيه رائعة، ديري ليها فولار في هاد اللوينات كتجي فنه. راه واقيلا تقريبا اللوينات اللي فيها بحال هادو اللي عندي انا في الساحرة. البنات هذه العبارات ديالها الكتاف 42 والصدر 33 والحزام 34 والكم 60. الكتف 42 والكم 60، صدر 33 والحزام 34. البنات اللي عباراتها مضبوطين دخل، مرحبا والف مرحبا. البنات المليفه ال qualité المزيانه، المليفه ديال طنجه، ما تحبب ما تكشف ما والو. البنات هذه جلابيتي انا دابا راها غتكون شي 4 سنين وهي عندي، كنلبسها من الحبل، ما حبات ما كشف ليها اللون ما والو. هانتوما شوفوا، مع التصوير كيكون الكحل شوية بارد، هانتوما هكاك وكيبان الكحل ديالو، اما مباشرة راه الكحل ديالها ناصح. كذلك هذه راها في حالها البنات، 800 درهم و livraison gratuite وكلها يد. وهذه في الكاشمير البنات، ال gris noir في الكاشمير حتى هي، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا البنات الزواقه ديالها كيفاش دايره، هابطة بالزواقه نص الطوق عريضة وهابطه بالهبطه بالخرطات من الفوق حتى لتحت. البنات كاشمير ال qualité المزيانه كيف ما عودناكم ديما. الزواق ديال البرشمان في القب، نفس الزواق اللي كاين في القب كاين حتى في الكميم. شوفوا البنات كيفاش كيدوز هاد الطرسان هنايا ديال البرشمان وهنا، وعاد فاش كندوزو الخدمة الزواق ديال البرشمان. تبارك الله ما شاء الله البنات. وال qualité ديال الثوب راه ال qualité كيف ما قالت لكم ناديه، ال qualité المزيانه اللي ما كتحبب ما حتى حاجه، على حسابنا البنات. ال qualité ديال الثوب راه على حسابنا. ال gris noir البنات في الكاشمير، هذه كاشمير. العبارات ديالها الكتاف 42 والكم 60، الصدر 29، 31 les hanches. البنات كيف ما قالت لكم ناديه، العبارات ضبطوا العبارات البنات و confirmer هذيك الساعه. مرحبا والف مرحبا. هذه راها في الكاشمير. البنات هاد الكاشمير اللي كندوزو راه رقيق رقيق وخفيف، يعني واخا تلبسيه ما غيتقلش عليك وفي نفس الوقت سخيخن. دابا راه غيبدا يبرد الحال، وهاد جليلبات كحلين تبارك الله ما شاء الله، واخا تكوني خدامه موظفة هكا نهار الجمعة كتلبسي جليليبيه. هاد الفيديو للعشاق الاسود في حالي. البنات هذه حتى هي فيها نفس الزواقه ديال هذيك الكحله اللي دوزت لكم الاولى اللي مزوقه، فيها حتى هي المرمى. البنات هاد المرمى راه ماشي بالماكينه، راه كتخدم بليد. هانتوما شوفوا البنات، المرمى مخدومة بليد، والمرمى حتى في القب، والشوشه بلديه، جليبيه هماويه وانيقه ومخدومه بليد. يعني ملي تلبسي جليبيه تحسي براسك راكي نيت لابسه جلابه، ديري ليها فولار هكا تاع الحرير وشي صبيبيط مكاسه كطلع رائعة. البنات هذه الكتاف ديالها 42 والكم 62 والصدر 34 و les hanches. هادي شحال بلاتي البنات؟ خديجه، هادي شنو هما العبارات؟ 33. 33، 34. البنات هذه الكتاف 42 والصدر 33 والحزام 34 والكم 62. غنعاود العبارات ديالها: الكتف 42 والكم 62 والصدر 33 والحزام 34. غنبقى لكم البنات انا في الكاشمير ودائما في ال gris noir، نفس ال qualité ديال الخدمة اللي وريتكم، نفس الزواقه، الخدمة من الفوق حتى لتحت، الخدمة متقونه في القب، الزواق في القب وحتى في الكميم. شوفوا البنات خدمة رقيقه وعلى حقها وطريقها، وحتى الزواقه البنات 43 الكتاف، الكم 60، 32 الصدر و35 les hanches. مرحبا والف مرحبا. شوفوا البنات، شوفوا ال qualité ديال الثوب، ال qualité ديال الثوب راه زوينة، بالصحة والراحة اللي غادا تكتب ليها هاد الجليليبه. هذه البنات عاوتاني ال noir في الكاشمير، حتى هي فيها هذيك الزواقه ديال النص، الزواقه البنات برشمان، والخدمة حتى هي بليد، ماشي ماكينة ومزوقه برشمان. البنات راه كلها مخدومة بليد. هذه البنات فيها الزواقه كيف ما قلت لكم، الكاشمير راه رقيق، ملي كتلبسيها خفيفة في نفس الوقت دافيه، غير collant و body رائعة. شوفوا البنات القب حتى هو مزوق، والكاشمير ال qualité مزيانه، ما يشد خمله ما يحبب ما والو. البنات هذه الكتف ديالها 41، الصدر 30 والحزام 32 والكم 60. نعاود لها العبارات البنات، هذه كاشمير وفيها ما فيهاش المرمى وفيها الزواق وخدمه البرشمان بليد. الكتف 41، الكم 60، وصدر 30، والحزام 32. البنات ضبطوا العبار، اللي عبارها نيشان تدخل ت confirmer. هذه اللي غندوز معكم دابا البنات في المليفه، في هاد الزواقه اللي كتجي فحال الشكل ديال الراندا، كتجي ال col ديالها، كتجي هاد الزواقه ديالها في النص الثوب فحال كتجي في بحال ديال الراندا. شوفوا البنات مع الكحل ما تيبانش مزيان، ولكن نحاول نقرب لكم باش تبان لكم الزواقه اكثر. الكحل في الكحل البنات باش تقدري تلعبي على الزيف في اللوينات كيف ما بغيتي، تكون الزيف ال qualité ديالو مزيانه. المرمى البنات في القب وحتى في الكميمات، الخدمة نقية ومتقونه، وال qualité ديال الثوب رائعة كيف ما قالت لكم ناديه. البنات نعطي العبارات ديال هاد الجلابه: 44 الكتاف، والكم 59، 31 صدر، و33 les hanches. مرحبا والف مرحبا. البنات هاد ال gris noir عرفتي راه هو كيجي انيق في اللبسه. هانتوما شوفوا البنات الخدمة كلها يد، ماشي ماكينة مزوقه باليد، راها كلها يد. هانتوما شوفوا البنات هذا راه gris noir، راه اللون ديالو رائع، ها هو لونه هو هذا ال gris noir، وهذاك ال gris اللي كاين لداخل هو اللي خرجناه هنايا في الخدمة. البنات هاد الكاشمير ما فيهمش المرمى باش بقاو خفاف، حيت هادوك اللي فيهم المرمى هما المليفه، حيت المليفه رقيقه بحال وقفنا لها القب والكمام بالمرمى. اما الكاشمير تبارك الله راه موقف راسو، درنا فيه غير الزواق، والكمام حتى هما فيهم الزواق، ولكن الزواق زوين درنا ليه بحال شكل سفيفه. شوفوا البنات la finition كيفاش دايرة، خدمة اليد 100% اليد وشوشه. البنات هادو العبارات ديالهم: كتف 43، كم 61، حزام 32، و les hanches 35. البنات راه حنا كنحاولوا نديروا العبارات كبار. انا غنعاود العبارات ديال هادي: الكتف 43، والكم 61، والحزام 32، صدر 32، والحزام 35. هذه البنات الكاشمير في ال noir، ماشي ال gris noir ولكن ال noir، بحالو بحال المليفه. في هاد الخدمة اللي هابطة من الفوق حتى لتحت، الزواقه نص، ولكن الهبطه كلها بالخريط. هاد الموديل ديال هاد الخدمة كيجي زوين. نقرب لكم البنات الكاميرا باش تبان لكم الخدمة، finition ديال القب كيفاش دايرة، وحتى في الكميمات تبارك الله ما شاء الله، الخدمة زوينة ومتقونه ورقيقه. مرحبا والف مرحبا البنات، مرحبا بكم. الخدمة زوينة كيف ما قلت لكم، وال qualité ديال الثوب حتى هي زوينة. مرحبا والف مرحبا. نعطي العبارات: 39 الكتاف، و58 الكم، 28 صدر، و30 les hanches. ها هما البنات، انا كنحاول نقرب لكم العبارات باش حتى ملي تسكرينيو الموديل تسكرينيو معاه حتى العبار، باش هكا ما نبقاو نوقعوا حتى في خطا. مرحبا والف مرحبا البنات. كنعاود نقول لكم البنات اللي بغات تبيع وتشري، واللي عندها المحل ومحتاجة جليلبات، تدخل تواصل معنا، وهذيك الساعة الكمية اللي بغات من فوق 10 البياسات نوجدوها لها، والثمن غيكون ناقص على هاد ال solde اللي دايرين حنا دابا. مرحبا بكم البنات. وهذه اخر جلابه حتى هي فيها الزواقه النص وفيها المرمى. البنات علاش درنا زواقه وحده؟ حيت كنحطوا الموديل كيتباع، كيبقاو يدخلوا الناس بزاف كيبغيوه، يعني ما كتكونش عندنا الكمية. دابا غنحاولنا نوليو نديرو كل موديل فيه بزاف ديال مثلا 10، كل موديل فيه 10 جلالب، باش اللي دخل بغى شي حاجة تكون باقه. كيتحط الموديل، كتدخل الاولى كتاخذ الاخرين مساكن، ما كيبقى واحد يومين وهو كيبقاو يدخلوا عندنا ميساجات واش باقا هادي واش باقا هادي. داكشي علاش ولينا دابا كل موديل غنبقاو نديرو فيه 10 ديال الجلالب. هذه البنات حتى هي هذيك اللي فيها النص المرمى، كما قلت لكم المليفه كلها فيها المرمى الا الكاشمير اللي ما فيهش المرمى. هذه البنات العبارات ديالها: الكتف 40، والصدر 29، والحزام 31، والكم 60. حاولنا نديرو العبارات، درنا 29، من 29 حتى ل 33 في الصدر. الكتاف 40، والكم 60، والصدر 29، والحزام 31. نتمنوا البنات ما نكونوش طولنا عليكم. نتمنى تكون عجبتكم هاد التشكيلة ديال الجليبات في الاسود، ومرحبا بكم اللي خدا شي حاجة بصحته وراحته. الفيديو اخر ان شاء الله البنات. ان شاء الله.